ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. هنركب في الانترا اتش دي شاشة بدل الكاس الدبل فريم. هنركب الشاشة الدبل بيس دي. شاشة دبل بيس بس مش اندرويد، هي عادية بس زي الاندرويد بالظبط. يفرق ان دي بتخش على النت ودي لا، بس لكن كله وصورة وامكانيات كله زي بعضيه بالظبط. دي زي الاندرويد زي بالظبط. دي كانت تفرق عن دي مساحة بس، وانها بتخش على النت. هنركبها هنا، نفك ونرجع تاني. كده احنا فكينا الساعة والهواية دي اهي، والهواية دي والكليبسات اللي بتبقى راكبة هنا. وهنفك الأربع مسامير ونركبهم هنا في الشاشة. هوايات والساعة والانتظار تحت اهو. وادي الانتظار نركبهم ونرجع تاني. وادي الكاسيت ركبنا الساعة اهو، والهوايات والانتظار بالكاسيت اهو. هنركب الكليبسات ونفك ده ونفك الكاسيت بتاعها عشان شاشته بايظه زي ما انتم شايفين. بص الفرق يا جماعه، بص ده من ده، شايفين ده من ده. انت بتحول الطابلوه بتاع العربيه بتاعك ده من الاخر. نفك ونرجع تاني. ادي الفيش، فيش الصب، فيشة الفيديو اوت، صب اوفر والجيم، وسطين فلاشة، وسط الكاميرا. وادي فيشة العربية اهي. فيشة العربية اهي. هما 3 فيش في العربية الاتش دي، فيش على فيش، مفيش كلام. حتى وسط الاريال اهي. نروح نركب كده مع بعضنا فيش على فيش اهي زي ما قلنا. ادي فيشة العربية اهي اللي بتركب في الكاسيت ده اهي. الكاسيت بتاعنا جبنا الفيشه بتاعته اهو. ادي الفيشه اهي، وادي هتركب في الكاسيت الجديد. دي اسمها ايزو او وصله. نبتدي نركب بقى فين؟ في الكاسيت. نركب ونرجع تاني. الاريال هنا فيشه، نركب دي هنا كده اهي. كده الفيشه ركبت بتاع الاريال اهي، فيشه على فيشه برضو. وده يركب هنا اهو ورا، يركب هنا اهو. نركب الفلاشات ونركب بقية الفيش ونرجع تاني. هندوس كده فتح كده. هنشغل الاوتو لينك جراي. لازم نخش الاول هنا يا جماعه على السيتنج. تمام. اعدادات اضافيه. حول الهاتف. الباسورد كام؟ 1995. 1995. لازم نعمل نفعل خيارات المطور الاول، وبعد كده نرجع تاني بره اهو وندوس هنا اعدادات اضافيه. هنلاقي خيارات المطور ظهرت هنا اهي. خيارات المطور ما كانتش موجوده ظهرت. ونفتح ايه؟ نفتح تصحيح اخطاء يو اس بي. كده يشتغل معانا الاوتو لينك. غير كده مش هيشتغل. احنا نزلنا برنامج وما نفعش. بص شوفوا عمل ايه لوحده اهو. وادوس هنا كده واعمل موافق سماح. كده الصوره هتروح على طول هناك.
بدأ الآن. ادي الصورة بتاعت الموبايل اهي، بقيت على ايه، على الكاسيت. تمام. لازم نفتح خيارات المطور اهو، نطلع بره كده، ممكن تقلب هنا وهنا يعني الاثنين مع بعضهم اهو. وممكن تخش على ايقونه من هنا برضك، يعني مثلا ندوس على الازرق دي ميكس بلاي، تدوس هنا كده من هنا او من هنا اهو. اروح دايس كده افتح الصوره، تمام. تمام واقلب يعني معاك من هنا او من هنا. زي الفل. بس دي كانت الشاشه ال10 بوصه في الانترا اتش دي. كان معكم حماده دي جي.